كان في موقف حصل معايا امبارح غريب ومترتب من رب العالمين بشكل انت ما بتسألش عليه ليه؟ بس ده الحب في الله، ان ربنا وانا بشكره عليه. كان في موقف حصل معايا امبارح غريب ومترتب من رب العالمين بشكل سبحان الله. كنت بطلب حاجات من صيدليه، صاحب الصيدليه صديقي يعني، فكلمته في التليفون قلت له دكتور انا محتاج واحد اتنين تلاته. قال لي خلاص انا هبعت للصيدليه واقول لهم يبعتوا لك ايه، انت فين؟ انا في الشغل، هبعتهم لك الشغل. تمام. شويه كده لقيت المندوب داخل اداني الادويه واداني الريسيت وتمام وزي الفل، بدات اخد الدواء، ما بصيتش في الريسيت الا ساعه بس لما كنت بحاسبه. فببص بعد كده في الريسيت لقيت الاسم اوكي، المكان اوكي، ورقم تليفون مش رقم تليفوني، سبحان الله. فببص رقم التليفون ده ارقامه كده وترتيبه زي ما يكون انا عارفه ممكن يكون بتاع عميل تاني. فحطيت الرقم على تليفوني، اتفاجئت انه بتاع مين؟ سبحان الله، بتاع واحد حبيبي وصديقي وعالي عليا جدا، كان شغال معايا في المكان من حوالي 9 سنين، وساب المكان من اكتر من 7 سنين عشان ظروف انتقاله لمدينة تانية وكده. فسبحانك يا رب، احنا على تواصل متباعد، يعني على تواصل مثلا كل سنتين ولا حاجة لما نبعت لبعض مسج نطمن بيها على بعض. هو شاب جميل ومحترم وحاجة راقية جدا يعني. بس دي كانت إشارة من رب العالمين كده، انت ما بتسألش عليه ليه؟ فسبحان الله لقيت نفسي رحت فاتح الواتساب، بعت له صورة الريسيت، قلت له شفت، انت ما زلت موجود في المكان زي ما انت موجود في قلبي. فسبحان الله، قعدنا نتبادل كلمات الحب في الله. هو ده الحب في الله، ان ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك حب المرء لا تحبه الا لله. فسبحان الله، احنا متقاطعين في المسافات، ولكن حبنا لبعض في الله سبحانه وتعالى في القلوب. فعشان كده لما بدأنا نراسل بعض، او انا اعتذرت عن التقصير وهو اعتذر عن التقصير، كل واحد في دنيته وفي مواويله وفي افراحه وفي الامه وفي كل حاجه في حياته، اوكي، مشغول وملبوخ وعنده التزامات والى اخره. محدش يلوم على حد، ولكن نبقى دايما على اننا نحب بعض في الله، بحيث ان احنا لما تيجي الامور القدريه اللي ربنا بيبعتها، او يجي قدر معين، او نقابل بعض بالقدر، او امر مترتب حتى، يبقى الحب في الله اللي موجود ده هو اللي يخلي اللقاء ده جميل وصافي وكله كله كله خير وبركه ودعاء، كل واحد بيدعي للتاني بكل خير. حبيت اشارككم الموقف ده، وبصراحه موقف اسعد قلبي جدا جدا جدا. واعتقد اعتقد ان هي الراجل اللي في الصيدليه ان يحط مش رقم، ان هو عنده المكان متسجل مثلا من زمان قوي، او رقم من الارقام اللي متسجله عنده. ده قدر جميل جدا، وانا بشكره عليه ان هو عمل حاجه بدون قصد، بس فتحت لي باب لطيف قوي ان انا يعني استعيد التواصل مع